is just going to replace everybody. Now, it may well be in the form of you have fewer people using AI assistants. So it's a combination of a person and an AI assistant are now doing the work that 10 people could do previously. اللي بيحصل دلوقتي مش طبيعي. في موجة كبيرة في عالم صناعة المحتوى بدأت من نص 2024 وفي نسبة كبيرة هتنتهي في 2028 لحد ما الاي يخلص على الموضوع بنسبة كبيرة. في ناس هتكسب وفي ناس هتضيع. في ناس هتوصل انها تعمل 1 بيرسون بزنس وتوصله ل $100,000 في الشهر، وفي ناس مش هتلاقي شغل $5 في اليوم. وده بيفكرني بموقف حصل من قيمة كام شهر. كنت شغال على 5 يوتيوب سكريبتس للعميل اللي كنا اول مرة نشتغل مع بعض. تاني يوم بعد المكالمة بعت له 5 سكريبتات كاملة. بعدها بعت اساسا من غير ما يفتح السكريبتات خالص. انت استخدمت اي مش صح؟ مش معقولة السرعة. انا مكلمك امبارح خلصت لي النهارده وبعت لي 5 سكريبتات. 5 سكريبتات في خلال يوم ده مش طبيعي بالنسبة حتى لليوتيوب. قلت له بصراحة اكون غبي لو مش بستخدم اي. انا حرفيا بستخدمه في كل حاجه، في الاستراتيجي، توليد الافكار، SEO، تصميم الثامبنيل، كتابه سكريبتات، حتى افكار الانيميشنز في الايديت نفسها، بس كاداه ومجرد اداه، وطبعا باللمسه بتاعتك تقطع عليه. وده مش معناه ان استخدام الاي لوحده هينجحك تلقائي، هو مجرد اداه ممكن تسرعك، توسع تفكيرك، وتديك قوه ومجال اكتر تشتغل فيها، بس لو عرفت ازاي تستخدمه فعلا صح. ولو انت مش بتستخدم الاي في الكونتنت او السيستم بتوعك، خصوصا كبزنس اونر، بكل احترام وادب انت بس بتضيع وقت. كصاحب بزنس وقتك المفروض يكون رايح للحاجات المهمه فعلا، تقفيل العملاء، تسليم الشغل، تطوير البيزنس بتاعك. فكره انك تقعد 5 ساعات في اليوم تمنتج جديد وفي الاخر يجيب لك فيه مشاهده، ومع وجود ادوات ثانيه زي الفيديو 3 والفويس كلونينج وادوات الهيومن كلونز، احنا داخلين على مرحله عمرنا ما شفناها ولا هنشوفها قبل كده تاني في اي وقت قريب. وعشان كده انا شغال دلوقتي على ماستر كلاس كامله هشرح فيها ازاي تستخدم الاي في صناعه المحتوى وتسرع عمليه انتاج المحتوى بتاعتك وتضربها في 10 اضعاف حرفيا. استراتيجيات فعليه وطرق شغل حقيقيه فعلا، مش بس شويه تيبس وشويه برومتس مش هتوصلك لاي حاجه.